مساء الخير الحباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدا على بركة الله. اليوم عندنا نديرو عصير تاع الخوخ بالزروديه وعصير تاع التشينه. نبدا على بركة الله. نحكمو نحطو التشينه تاعنا ما بيد عصرناها، نحكمو الخوخ تاعنا ما بيد غسلناه، نخلوه هكاك حبات ونديروه في نزيدو الزروديه تاعنا هكذا. ونزيدو لها كاس سكر، ونزيدو لها لتر تاع الماء. ودوك نديروهم فوق النار يطيبو. لا يطيبو نحكمو نقشرو الخوخ نقطعوه ونميكسيو كل حاجة. بعد ما طاب الخوخ تاعنا وزروديه نحكمو نحولو العظام كامل، ومن بعد نرحيوه، نحولو هكذا العظام ديالو كاع. دوك نحيلو عظامو ونوري لكم. دوك نحكمو نميكسيوه ونزيدو شوية تاع الماء ديالو اللي طيبناه به، ونوريكم كيفاه. تحبوا تزيدوا له السكر زيدوا له نتوما والقوت تاعكم كيش تبغوه، تبغوه حلو تبغوه normal. شوفوا كي رحيتو راهو خاثر. دوك نزيدو الماء ديالو، شوفوا الماء تاعو اللي طيبت فيه. مازالو خاثر، نزيدلو شوية الماء. هذاك الماء والتشينه اللي طيبتو فيه هذاك زيت تعاودو ديروه له. عينكم ميزانكم، تبغوه خاثر تبغوه خفيف. هكذا راه مليح. ودوك نديرو فريجيدير يبرد. شوفوا الحباب كيفاش دوك يبرد، نوريهولكم كيش خرج. هذا هو الجي تاعنا، ويجي بنين وكاع. دوك نديرو فريجيدير يبرد حتى يبرد ونولي لكم. دوك نشوفوا العصير تاعنا بعد ما برد مليح. بسم الله. هاو العصير تاعنا تاع الخوخ، شوفوا كيش جا، اقسم بالله شحال يجي بنين. سيو ما تندموش عليه، يجي حلو. اشنو هو المهم تخليه يبرد، كيما نقولوا ديري كيما اليوم، تخليه غدا من حتى يبرد مليح مليح باش تقدري تشربيه، باش يعطيك الكو تاعو. هكا تخدمي في الدار ما تشري، كي يكون الفاكهة عندك وكامل تخدميه ويجي بنين ويجي هايل. شاهدكم في الجنة الحباب، ما تنساوش ديروا لي abonner، j'aime، commentaire.